شايفين الجمال؟ شايفين الطعامة؟ اعمليها وكتري منها الكمية علشان هتتنسف فعلا. طعم وريحة وجمال بجد ما قدرناش نقاومها. فعلا تستاهل تبقى ترند. كبسة إلهام الشهيرة طعمها رائع. عملناها بطريقة سهلة وبسيطة جدا وقدمناها بشكل مميز على طريقة ريست الستات. تابعينا لحد نهاية الفيديو علشان تعرفي كل الأسرار. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما كلكم بخير. تعالوا النهارده هنعمل اكلة الحلة الواحدة فيها كل العناصر الغذائية المفيدة واللي محتاجها جسمنا وجسم اولادنا. كبسة الهام الشهيرة. لايكات وكومنتات حبايب رست الستات، ويلا بينا نشوف المكونات. أول حاجة معانا بتنجان رومي غسلناه وبعد كده هنقطعه ونسيبه على جنب يصفي ميته على ما نعمل الكبسة. وبالرغم ان البتنجان مش موجود في الوصفة الا انه ضاف لها طعم جديد بجد مميز وخطير. ودي من ضمن التاتشات اللي انا ضفتها لكبسة الهام الشهيرة، بجد ودى طعمها في حتة تانية خالص. وبالمناسبة ياريت اللي يعرف هي اتسمت ليه بالاسم ده يكتب لنا تحت في الكومنتات هي ليه اتسمت بكبسة الهام الشهيرة. وعموما الكبسة السعودي بجد من الأكلات اللذيذة الحلوة جدا. أنا بعشقها وبموت فيها. من الأكلات كده اللي بتفتح النفس وبجد ما تقدريش تقاوميها. بتاكلي منها كمية من غير ما تحسي. وكلنا بنحبها. واللي ماكلش الكبسة السعودي ولا جربها فايته كتير. وعموما الكبسة من الأكلات السهلة السريعة اللي ما بتاخدش وقت ولا مجهود ومفيدة جدا. وطبعا تشرف أي سفرة في أي عزومة. وخصوصا بقى لو جالك ضيوف على فجأة. بجد بتبقى من الأكلات السهلة اللي بتتعمل على طول وتقدري تقدميها بسرعة. ده غير إنها بتبقى مالية مركزها على السفرة، يعني ما بتحتاجش جنبها حاجات كتير. يعني ممكن اللبن الرايب أو الزبادي الرايب أو صوص الدقوس زي ما هنعمله مع بعض بيبقى حلو قوي وطعمه جميل جنبها. وممكن جنبها أي مقبلات تانية سواء بقى شوربة أو سمبوسك أي حاجة. المهم هي بتبقى وجبة رئيسية مفيدة سهلة وسريعة وبسيطة. لكن احنا عندنا مثلا في مصر الاساسي عندنا او المشهور سواء في العزومات او الافراح هو مشكل المحاشي. وطبعا لو هتعملي كمية بياخد منك وقت ومجهود كبير، لكن بصراحة بالنسبة للكبسة السعودي ما بتاخدش اي وقت ولا اي مجهود وسريعة جدا. وطريقتنا النهاردة في عمايل الكبسة جديدة ومختلفة. تابعينا لحد نهاية الفيديو علشان تشوفي كل اسرار الكبسة. وقبل ما نبدأ حطي لايك واشتركي في القناة. والكبسة اللي هنعملها النهاردة بالفراخ او باوراق الدجاج. طبعا تقدري تعملي فرخة كاملة او تقدري تعمليها بصدور او جوانح المتاح عندك. انا هنا معايا 3 اوراق قطعتهم. طبعا تقدري تسيبيهم سلام او تقطعيهم برضو بالشكل اللي بتحبيه حسب ما هتقدميها. والاهم من الشغل تظبيط الشغل. طبعا بنبدأ الاول بغسيل الفراخ مرة واتنين وتلاتة، وبعد كده بقى بنقطعها زي ما انت عايزة. علشان نضمن ان طعم الفراخ يكون حلو وما يكونش فيه اي زفارة لازم نعمله محلول النقع، وهو عبارة عن معلقة كبيرة من الدقيق ومعلقة صغيرة من الملح وليمونة. هننزل بالخلطة دي كلها على قطع الفراخ وندعكها كويس جدا ونسيبها منقوعة فيه مدة تلت ساعة نص ساعة حسب الوقت بتاعك. بجد الخلطة دي ما بتخليلكيش اي زفارة في الفراخ عموما. ويا ريت لو هتجيبي اي فراخ وتشيليها في الفريزر اعملي الخطوة دي قبل ما تشيليها ونضفيها كويس جدا. وبعد كده تشطفيها شطفة محترمة وتسيبيها تصفي ميتها وتخزنيها في الفريزر. اي وقت هتطلعي الفراخ عمرك ما هتلاقي فيها زفارة مهما غابت وقعدت في الفريزر. لكن بصراحة الفراخ اللي بتجيبيها من عند الفرارجي وتشيليها على طول في الفريزر ما بيبقاش عمر طعمها زي اللي جبتيها وعملت لها المحلول ده قبل ما تخزنيها في الفريزر. لان في بعض الناس بتجيب طلباتها بالشهر، فانت لو هتجيبي الفراخ بتاعتك كل شهر اتمنى ان انت تعملي الخطوة دي قبل ما تشيليها في الفريزر. وبجد كده توفير وقت ومجهود بالنسبة لك خصوصا لو موظفة. يا دوبك هتطلعي الفراخ بتاعتك قبليها بليلة في التلاجة وتسيبيها تفك وتيجي يا دوبك تعمليها زي ما انت عايزة. هتبقى سهلة وبسيطة بالنسبة لك وفي نفس الوقت طعم الفراخ عمره ما يغير معاكي ابدا. بجد يا جماعة موضوع الخزين ده بيفرق معانا احنا الستات. بيفرق كتير جدا في الوقت والمجهود سواء هنخزن توم او بصل او طماطم او خضار في الفريزر. بيفرق معانا في الوقت كتير قوي. او هنخزن مثلا بره البطاطس الرز المكرونات البقوليات. الحاجات دي بجد موفرة لينا في الوقت وفي المجهود. وقت ما بتحبي تعملي اي حاجة في اي وقت بتعمليها. فاللي ما جربش موضوع الخزين ده هيفرق معاه كتير قوي في الوقت والمجهود. لان في بعض الناس تفكيرهم لا انا ما بخزنش حاجة انا مش عايزة اخزن حاجة.
او انا بحب اخد الحاجة يوم بيوم. لا بجد جربي، هيفرق معاكي. طب عليكي ضيف في اي وقت، هيبقى البيت مستور وعندك كل حاجة، مش هتبقي عايزة تلفي حوالين نفسك وعايزة حد ينزل يشتري طلبات. ده غير طبعا التوفير المادي الكبير، لان وقت تخزين الحاجة بتبقى الحاجة ارخص عن ما تشتريها بعد كده. كل ما بيبقى مش في موسمها كل ما بتبقى الحاجة غالية، فبتبقى عندك في الفريزر تطلعي وتعملي زي ما انت عايزة. انا عارفة ان معانا على القناة ستات شاطرة كتير، ربنا يبارك فيهم وفي صحتهم، لكن برضو في بنات لسه داخلين على مرحلة الجواز او لسه عرايس جداد، بيبقوا برضو محتاجين النصيحة مننا. اتمنى اكون قدرت افيدكم. طبعا شكرا لكل حبايبي اللي بيحطوا لنا اللايك وبيعملوا لنا تعليق وبيشتركوا في قناة ريست الستات. ويلا بينا نبدأ خطوات تسوية الكبسة بتاعتنا. في حلة على النار هنحط اي مادة دهنية، سواء سمنة، زبدة، زيت، المتاح عندك. وبعد كده معانا بصلتين كبار هنقطعهم تقطيع وسط، سواء بقى بصل احمر او ابيض، البصل المتاح عندك. وبعد كده نحمرهم كويس جدا لحد ما ياخدوا اللون البني، بس اوعي تحرقيه احسن تمررلك الوصفة ويبقى طعمها مش حلو خالص. هنحط بقى قطع الفراخ على البصل واحدة واحدة، ومهم جدا ان لازم تكون النار عالية علشان الفراخ ما تنشفش معاكي وتحتفظ بالعصارة بتاعتها وتبقى طرية وجوسي من جوه. دي خطوة مهمة جدا، والخطوة دي هتاخد مدة 10 دقايق ربع ساعة حسب قوة النار معاكي. تحمري الفراخ لحد ما توصل للون الذهبي الغامق او اللون البني الفاتح. هنبدأ هنا ننزل بالتوابل بتاعتنا، والتوابل عبارة عن معلقة صغيرة من البابريكا، معلقة صغيرة من الكاري، ومعلقة كبيرة من بهارات الكبسة. لو ما عندكيش بهارات الكبسة تقدري تحطي بهارات فراخ، و3 فصوص من الحبهان، ومعانا ورق لورا وقرفة عيدان. لو ما عندكيش قرفة عيدان تقدري تستبدليها بالقرفة المطحونة، ولو عندك ليمون مجفف برضو بيديها طعم حلو تقدري تحطيه عليها. واخر حاجة نص معلقة صغيرة من الفلفل الاسود. نشوح البهارات كويس جدا مع الفراخ علشان تطلع الزيوت بتاعتها وطعمها وريحتها القوية. ما اقولكوش بقى يا جماعة على الروايح اللي كنت شميها، بجد ريحة تفتح النفس. وبعد كده هننزل ب3 معالق من الصلصة، سواء بقى صلصة برطمانات او صلصة انتي عاملاها في البيت، اي حاجة من ال3 هتمشي مفيش مشكلة. وصلصة البرطمانات دي انا كنت عاملاها معاكم في فيديو، بجد صلصة خطيرة بدون اي مواد حفظية. عملنا صلصة البرطمانات في البيت، بتنفع للمكرونات، للمحاشي، بتنفع كمان للخضار، طعمها حلو جدا. كمان تقدري ان انت تخزنيها بره التلاجة، بس البرطمان اللي تفتحيه لازم طبعا تحتفظي بيه في التلاجة. هسيب لكم فيديو طريقة عمل صلصة البرطمانات تحت في صندوق الوصف، اتمنى تدخلي وتتفرجي عليه وتستفادي منه. وبعد ما شوحنا الفراخ مع الصلصة والبهارات، نزلنا بقرن فلفل حامي وشوحناه برضو معاهم. وما تقلقيش مش هيخليها سبايسي للدرجة القوية اللي انت فاكراها مثلا علشان لو في اطفال او كده، لا هو هيديها نكهة حلوة وفي نفس الوقت مش هتبقى حراقة على الاطفال. وبعد كده ننزل عليهم بمية مغلية، ومهم جدا المية تكون مغلية، ونحط الملح بتاعنا ونغطي عليها مدة ربع ساعة تلت ساعة حسب ما الفراخ معاكي تستوي. لو عندك رز بسمتي تقدري تحطي الكمية اللي انت عايزاها، بس نخلي بالنا ان الرز البسمتي الكمية بتاعته بتزيد قوي. لو ما عندكيش تقدري تحطي رز مصري زي ما انا عملت كده. ده معانا هنا كيلو من الرز نزلت بيه على الفراخ، وطبعا كل ده على نار عالية. واول ما الرز يتشرب معاكي بتهدي النار لحد ما الرز يستوي معاكي. ولو انت عايزة الفراخ تاخد لون ذهبي وتحميرة كويسة، تقدري ان انت اول ما الفراخ تستوي معاكي تطلعيها في صينية وتدهنيها بمعلقة من الصلصة على السمنة او الزبدة، وبعد كده تحطيها تحت الشواية، هتديكي لون خطير. اما انا بالنسبة لي فالفراخ بصراحة كانت حلوة ولونها حلو وتسويتها جميلة برضو. لكن خطوة الفراخ في الفرن دي لو عايزة تزودي للجمال جمالا. وهنا بقى البتنجان كان نزل كل المية اللي فيه، وبعد كده حمرناه. تقدري طبعا تستغني عن خطوة البتنجان زي ما قلتلك في بداية الفيديو، بس لو جربتي الكبسة السعودي بالبتنجان بجد مش هتعمليها بعد كده غير ومعاها بتنجان مقلي. نيجي بقى للحاجة اللي ما نقدرش نستغنى عنها جنب الكبسة السعودي، وهو صوص الدقوس. وطبعا تقدري تعملي منه الكمية اللي انت عايزاها، احنا بصراحة بنحب الكمية تبقى كتير. مكوناته عبارة عن طماطم وبصل وثوم وبقدونس ومعلقة من الخل ومعلقة من عصير الليمون. اما التوابل هتبقى معانا ملح وفلفل. هنحط المكونات دي كلها في الخلاط او الكبة وعليهم كوباية من المية، نضربهم كويس جدا ويبقى معانا احلى صوص دقوس.
ولو انتي مش عايزة تحطي جنب الكبسة صوص دقوس تقدري ان انتي تحطي جنبها رايب، برضو بيبقى حلو قوي. بصراحة انا بحب اجيب البتنجان اللي هو البتنجان المحشي وبسلقه واحط عليه صوص الدقوس، بيبقى رائع. العلبة دي مقدرش استغنى عنها في التلاجة. بصراحة شايفة انها افيد واحسن واخف من المخلل، لان طبعا البتنجان مسلوق غير العناصر الغذائية المفيدة اللي فيها، فانا شايفة انها بجد خلطة حلوة جدا ومفيدة للاطفال، وفي نفس الوقت حلوة بقى للي بيتبع حامية، ممكن ياكل منها براحته لان طبعا ما فيهاش كالوريز كتير وفي نفس الوقت مفيدة. ويلا بينا نقدم الكبسة السعودي على طريقة ريست الستات. شايفين بقى الجمال، شايفين الحلاوة ولا الريحة والطعامة؟ بجد كان طعمها حلو قوي قوي وريحتها مميزة. طبعا دي الطريقة الأصلية لتقديم الكبسة السعودي، بتتقلب كلها كده في صينية، وانا حطيت حواليها البتنجان المقلي ونزلت عليهم برشة من البقدونس. بجد كان طعمها خطير وحلو قوي مع صوص الدقوس والبتنجان المقلي، ميكس على ذوقنا، بجد كان رائع. جربوها هتعجبكم قوي. وطبعا لو مش حابة تعمليها بالفراخ وحابة تعمليها بلحمة، هتعمليها برضو بنفس الخطوات وبجد بتبقى حلوة قوي برضو. دي بقى أكلة الناس الزهقانة الكسلانة الحيرانة اللي محتارة مش عارفة هتعمل أكل ايه ولا غدا ايه النهاردة، بجد هتعمليها مش هيزهقوا منها، هتعمليها أكتر من مرة في الأسبوع. الستات اللي بتحب الأكلات السريعة السهلة والبسيطة، وهتبقي عاملة أحلى كبسة معاكي. ده غير ان مواعينها مش كتير سواء في العمايل أو في التقديم. بشكر كل حبايبنا اللي حطولنا اللايك واللي تابعونا لحد نهاية الفيديو، وهستنى رأيكم تحت في الكومنتات والإجابة على سؤالي هما ليه سموها بكبسة إلهام الشهيرة. وياريت اللي جربها يقول لنا رأيه تحت في الكومنتات. وتحية خاصة لأهل السعودية ولكل حبايبنا في جميع الدول العربية. وبكده نكون عملنا كبسة إلهام الشهيرة بطريقة ريست الستات، الطريقة الخاصة والمميزة بينا. ويا رب طريقتنا المختلفة في تقديم الكبسة تكون عجبتكم. احنا هنقدمها وبس؟ لا طبعا لازم ندوقها، يلا بينا ندوقها مع بعض. بصوا بقى، هي دي طريقة أكل الكبسة السعودي على حق، بتتاكل بالطريقة دي. شايفين الفراخ مستوية قوي ودايبة دوب وناعمة وجميلة، تحفة. حطينا الرز على الفراخ على صوص الدقوس ومع البتنجان، ونكورهم مع بعض وشقلب وقلب على بقك على طول. كنت اتمنى كل حبايبنا يكونوا معانا ويدوقوا ويحسوا الطعم اللي انا حاساه. الله على الجمال والحلاوة والطعامة، طعمها حلو قوي، لذيذة وخفيفة، ما تحسيش كده انها دسمة وتقيلة على المعدة. بشكر كل حبايبنا اللي تابعونا لحد نهاية الفيديو وحطولنا لايك واشتراك في القناة وبيشاركوا فيديوهاتنا. اشوفكم على خير الفيديو الجاي، مع السلامة.